لا لا، جيت سرقني، لا جيت خليت الراجل خدام بعيد وجيت سرقتني. حرام عليك، نوكل عليك ربي، يقولوا نوكل عليك ربي ان شاء الله. هذه العملية تاع السرقة صارت نهار كيما نقولوا حنا الجمعة في الليل. سما كي نوض الصباح السبت الصباح فطرت بني راح يخدم، وجيت لهنا نحط الماكلة للمال ونحلب بقرة ندير الحليب لبناتي. كي جيت لقيت الباب محلول شوي، كنت خارج شكون حل لي الباب، دزيتو لقيت الشيه ما كانش، واحد ما تسعة. جيت للبنات قلت لهم تجريو، قلت لهم راه المال تاعي راه ما كانش. راحوا مساكن الصباح 6 تاع الظلمة طايحة، وكاينين اللي شافوهم الناس يحوسوا في الجبل. قلت لهم كذا بالك لي حل الباب شتا فيا يخرجهم، يعني يدير لي الخلعة ومن بعد نلقاهم. حوست من 6 وانا نحوس حتى ل9 ما كانش. عيطت للطفل قلت له ارواح، قلت له المال تاعنا راه تسرق. شحال سرقوا لك الحاجة؟ سرقوا لي 17، سرقوا لي 17، وهذو 17 وكل كيما نقول حنا 4 ذكوره، 4 ذكوره واللي باقي كل نثاوات وعشرات وكل يولدوا لي في الاول تاع الشتاء. راني نطلب من الشعب يتعاون معايا ويحوس عليهم وراهم. هذا اللي يقول هذا اللي انت اللي جيت تسرق الشعب، ما راه سرق لي تعبك. درت حوايجي، بعت حوايجي وشريت وحده، وكاين لي واحد ومن الخير جا زاد عطاني وحده، ومنهم كبرت السرعوفه. العيد نبيع من ثم، رمضان نعقب من ثم، نعيد من ثم، سوارد العيد اللي نبيع بهم نكسب بهم ولادك، نكسي بهم ولادك. لا خصيت القهوة نجيب من ثم، ولا خصيت الماكلة تاع المال نجيب من ثم، نداوي بهم صحتي بهم من ثم، كلش من ثم. راه هذا قول له انت اللي سرقتهم لي، راه سرقت لي رزقي، سرقت لي تعبي، سرقت لي صحتي راحت فيهم. الثلج يصب، راجلي يخدم بعيد، الثلج يصب، انا نوض الصباح الثلج يصب عليا انا وبناتي وانا نحط لهم الماكلة. هذا اللي داهم حرام عليه، حسبي الله ونعم الوكيل. يعني يسرقني انا جامع، راني جامع ولا يسرقني. راهم سواردي درت بعت حوايجي تاع ذهب وشريت، راني شريتهم عندي قريب 15 سنة وانا نتقوت بهم. لا صباط من ثم، لا سروال من ثم، لا دواء من ثم، كلش من ثم، كلش من ثم. قول له هذا انت اللي جيت وجاتك الجرعة وحليت لي الباب وديتهم، حرام عليك، حرام عليك. راكني 3 ايام لا ماكله لا شرب وانا غير راني نتفرج وكتبني نشوفهم يطلعوا عليا. كان حاشاكم عندي كلب يضل عاسهم لي، الكلب الدواء معاهم، الكلب 3 ايام ما كانش هنا راح معاهم. واش نقول من الشعب؟ الشعب واش نقول يا الشعب؟ تضامن معايا وحوس معايا، راني مكسورة الجنحين، عندي غير طفل واحد ملي 3 ايام هو يحوس عليهم، لا خدمة بطلهم الخدمة وراه يحوس عليهم. مالي مازال ما خرجش منه وانا متدرك في الكراجات، نطلب من الدرك تاع عين عباس يحوس الكراجات قبل ما يبيعوهم لك. يشوفوا لي السوق تاع العلمه تاع سطيف تاع تيار تاع المسيله. علامات السرعوفه تاع المال تاعك. شوف عندهم دايرة المخيوط في كرعيهم باه ما يهربوليش، انا مرا وحيده وحدك باش ما يبعدوليش، دايرة المخيوط في كرعيهم والخيوط هذوك متلضوا عليهم فيهم امارات هنا في كرعيهم. وعندي وحده شريت لها جراسه في رقبتها، بصح هذا اللي جا سرقها وراه دخل الكوري، راه نحاله الجراسه هذيك نحاله. كنت كي تخرج نسمعها من هي، نسمعها من هي كي تعود تمشي نسمعها. مثلا خرفان دور ولا عندي نعجة كحلة وبيضاء، وعندي بنها كحل وابيض، وعندي واحد الصفر وفيه شوية الاحمر، والشيه تاعي راهم كاملين وعشرات. يعني اللي واش نقول للسلطات، نقول يعسوا اي مركبة يشوفوها خارجه بغير وقت يعسوها كلش. راه على بالي بلي ايام اللي داهم هذا مش راح يبيعهم ثم، راهي ما غيب عليا واحد العام واحد وباه يديهم. نطلب من الشعب، نطلب من اهل طاكوكا لا شافوهم، العوامر، القرية اللاوط اللي شافهم يرد لي بالخبر وراهم، قول له انت اللي سرقتهم ما تحشمش، سرقت عرق مرا راه ما دارهمش الراجل، المرا اللي دارتهم. سرقت عرق مرا قول له ما تحشمش، كيف جاتك الجرأة تجي تسرق الجامع؟ راني كيما الجامع كيف تجي تسرقني؟ شوف حالتي كيف راهي وتجي تسرقني، حرام عليك. راني اليوم ما رقدتش، راني نطلع 5 قلت بالك نلقاهم، راني على 1:30 نطل نقول بالك نلقاهم. بصح هذا اللي دام حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هذا اللي داهم لك، واللي سرقني ماهوشي برانك، اللي سرقني ماهوشي برانك، جيراني ما يسرقونيش، اللي سرقني ماهوشي براني، يعرف الدخلة ويعرف الخرجه. صدق بربي نعرف في الليلة فين كان راح يروحوا لك، ليل كامل وانا نتفرج فيهم، تقول لي حسيت بهم بلي راح يسرقوهم لك، ليل كامل وانا نتفرج فيهم. قول لي ديت تعب بناتك، ديت تعبك، حرام عليك، لا فيك ذرة شوية رحمه وشفقة على حالتي، اقلب لي رزقك، اطلقهم لهي في الجبل ذوك نعسهم، اطلقهم لك، اقلب لي مالك، راك ديت التعب تاع مراق. راني نخدم برا وداخل كيما الراجل، نخدم خدمة المراق ونخدم خدمة الراجل. كنت انا قاعدة ندير حاجة نستفاد منها، حتى كبرت مليح، هذه مده 15 سنة وانا مدايرتهم. جاك اللي حنا في ليلة. ان شاء الله يا رب. نطلب من الشعب، نطلب من الشعب، من الدار تاع عين عباسه نقول حالتي، حوسوا لي على مالي ومازال ماشي بعيدة، وانا ماشي شي وراهم مخبي في الكراجات. طفل 3 ايام ما راحش يخدم وراه يحوس، راني مكسورة الجنحين، مالي جاو بصح ما يعرفوش الجوايا هذو منا، راني مكسورة الجنحين، حوسوا لي عليه مراد التعب تاع مراق.